السلام عليكم، coucou البنات، راكم ملاح؟ راكم تشوفوا في الكاطو هذا، on dirait des velours. شفتو؟ Franchement il est magnifique. اذا حبيتو هذه الكاطو ديروه، ارواحوا معايا الكوزينة ونديروه كيف كيف، نعطيكم كل الاسرار تاعو. السلام عليكم، bonjour، vous allez bien؟ ان شاء الله، نتمنى لكم ان شاء الله كامل تكونوا بخير نتوما وعائلاتكم ووليداتكم، ونشكركم بزاف على تعاليقكم ونشكركم على المشاركة. بالمناسبة حبيت اليوم ندير لكم un cake au chocolat comme un dessert، ولا حبيتي تقدميه لضيافك، حبيتي تديه تروحي ضيفه، حبيتي تفرحي به عائلتك وليداتك، voilà كيما حبيتي. Voilà انا نوري لكم المقادير. هنا عندي 3 بيضات، عندي كاس سكر، نص كاس زيت، وكاس الا ربع حليب. عندي un peu de vanille، انا عندي vanille liquide، نتوما تحبوا ديروا vanille sucre vanillé ولا كيما حبيتو، ولا تنكهوه بنكهه واحدة اخرى. عندنا 3 cuillères à soupe de cacao المر. واش نطلب منكم؟ Juste تخيروا la bonne qualité اللي الريحة تاعها مزيانه، هكا الكاطو تاعك يعطيلك un bon goût. وعندي الفرينة، عندي كاس ونص فرينه. Voilà نبداو على بركة الله. عندنا un blender bien sûr. Voilà نبداو بالمقادير. Voilà نحطو البيض تاعنا، نحطو le sucre، نحطو الزيت aussi، ونزيدو الحليب. نزيدو مغرفه صغيرة vanille comme ça. Voilà juste شوية. ايوا ما تحشمنيش نتاع aussi. سمحوني على البغويه. تبعوني خطوة بخطوة ان شاء الله تنجح لكم الوصفة 100%. Bon عندي les 3 cuillères de cacao bien sûr راهم مغربلين هما والفرينه aussi، نخلطوهم مع الفرينة، نخلطوهم comme ça avec un fouet. دركا نكبو عليهم le liquide تاعنا، الخليط اللي خلطناه. بسم الله. انا هنا راني شعلت ال four تاعي 180 degrés وخليته يسخن. ديما نوصيكم البنات، قبل ما تبداو le cake تاعكم ولا الكاطو ولا، شعلوا ال four تاعكم à l'avance، comme ça ال gâteau تاعكم ينجح لكم. Voilà، نخلطو كامل الخليط هذا حتى تختفي الفرينه، نعودو ما نشوفوهاش خلاص. Ça sent bon, ça sent le cacao, franchement, ça sent super bon. غنخلطو مليح. Là, regardez-moi ça, regardez الخليط كيفاش راه. C'est comme ça، يجي liquide، ما يجيش épais، parce que باش يجينا خفيف le cake تاعنا. Voilà, là c'est bon. Regardez la consistance. القوام يجي كيما هكا. انا عندي ال moule تاعي هذا، ال moule تاعي هذا يدير 30 sur 25. Vous me comprenez؟ 30 sur 25. نفرغ الخليط تاعي هنا. بسم الله. ونسوي كامل. انا فرشت له ال papier cuisson، انتوما تحبوا ديروا له الزبده ولا الزيت، تدهنوه بالزيت وديروا له شويه فرينه هكا ما يلصقلكمش le cake تاعكم. ندخلوه لل four ونرجعو نديرو la crème. دركا نجيو la crème، نحط السكر تاعنا. عندنا كاس سكر، عندي 9 مغارف تاع فرينه، وعندي 1 litre de lait. بسم الله. نخلطوهم بارد في بارد. نخلطوهم هكا بارد في بارد. حتى تذوب هذيك الفرينه باش ما ديرناش les grumeaux. ومن بعد شعلوا لها تحتها، ونبقاو نداومو في التحريك حتى نحسو بها تحت يدينا بدات تختار. Une fois تبدا تختار نقص شويه للفرن تاعنا. نزيد لها مغرفه تاع الزبده ونخليها تغلي 2 minutes pas plus. Une fois ذوبت الزبده تاعنا ça y est نطفيو عليها. Mais regardez القوام تاعها كيفاش راه. C'est comme ça qu'on veut. Voilà، نجيبو لها un récipient. Un petit récipient، دوكا نغلقو عليها، نطفيو عليها الفرنو. Voilà فرغوها هنا. نغطوها ب un film alimentaire. Voilà comme ça، mais نحبطوا عليها comme ça باش ما ديرولناش هذيك القشرة من الفوق. نحبطوا عليها juste حتى لحافه la crème. Voilà comme ça, direction réfrigérateur. انا هنا غير كيما خرجت الكاطو تاعي من ال four le cake، نشربو بشوية حليب، ما تخافوش منه دوك يشربو كاع يتيك كي راهو سخون، تخافوش خلاص منه. Voilà comme ça، ونخلوه يبرد حتى تبرد لنا la crème تاعنا aussi، ومن بعد نفوتو للتزيين. Bon هاني رجعت لكم البنات، la crème تاعنا راهي بردت، نحركوها شوية هكا بال fouet باش نقدروا نديروها في la poche à douille. ها شوية كيما هاك. نحاولوا نديروها في la poche. نروحو معاها غير بشوية. Ah, elle est magnifique. Ça sent bon en plus. Voilà. Voilà. نخدموها نحطوها sur ال gâteau. Comme ça. Vous voyez comment il est belle? Ça sent la vanille et le chocolat. Franchement magnifique. بصح درت واحد الغلطة. J'ai pas pris mon café avant de préparer le gâteau. J'ai oublié complètement la levure. J'ai fait le cake sans levure. Je sais pas qu'est-ce que ça donne, mais quand même, والله نوريهولكم même ما يخرجش مليح نوريهولكم. Y a pas de souci. راكم خواتاتي voilà. حتى ما يخرجش مليح تشوفوه. البنه je sais يخرج بنين، mais juste ما طلعش مليح parce que ما درتوش la levure. Sinon البنه مع الكاكاو روعه. Voilà دركا نديرو له la cacao. De cacao, voilà, il est là. Voilà, comme ça. Ah, c'est rapide, hein. الله يخصني شوية. Voilà, ال gâteau تاعنا راه واجد. Voilà. Regardez-moi ça. خير من تاع les boulangers تاع برا. ودركا نقسموه نوريه لكم كيفاش جا مع la crème. Vous voyez? Ah, franchement, voilà, regardez. Normalement يجي طالع اكثر من هاك، mais لا غالب نسيت له الخميره. C'est pas grave. L'essentiel, le goût, le plus important. Bah, regardez. C'est magnifique. صحتكم ان شاء الله، نتمنى ان شاء الله يعجبكم. واش نقول لكم، بارك الله فيكم على المتابعة، والى وصفه اخرى ان شاء الله. شكرا بزاف، هيا السلام عليكم.